الله وبركاته. اليوم غنكملوا ال cours ديال intégrale على الموقع www.exomaroc.com. Alors اليوم نشوفوا فوقاش كنعوضوا بواحد fonction trigonométrique، يعني فوقاش كنعوضوا بواحد الدالة مثلثيه. Alors الا كان عندنا ثلاثة الكتابات، شكون هما؟ الا كان عندنا جدر ديال واحد constante au carré ناقص x au carré، الا كان عندنا جدر ديال constante au carré زائد x au carré، الا كان عندنا جدر ديال x au carré ناقص constante au carré. Alors الا كان عندنا ثلاثة الكتابات كنخدموا fonction trigonométrique. Alors شحال عندنا من fonction trigonométrique؟ للتذكير عندنا 6، وحنا هنايا كنحتاجو غير 3، لان الثلاثة الاخرين نفس العملية نديرو في هادو وهما كيديرو في دوك الثلاثة الاخرين. يعني الا ضبطتي هاد الثلاثة، اي intégrale فيه تطبيق ديال fonction trigonométrique غتخدمو غير بهاد ثلاثة ال fonctions trigonométriques اللي نحتاجو. Alors غنشوفو الاولى اش كتقول لنا. Si الا كان عندنا جدر ديال a واحد ال constante nombre réel qui au carré ناقص x au carré، الا كانت عندنا هاد الكتابة، ولا كانت عندنا واحد ال constante au carré ناقص x au carré اس n، on pose نضع كنديرو changement de variable، يعني كنديرو x كيساوي a sinus thêta. راه ما كيجيش ال prof هذاك الشيء كتشوف كيحط x كيساوي a sinus thêta، ولا x كيساوي a tangente thêta، ولا a كي sécante thêta. راه ماشي كيجي غير عبثا كيحطها، راه كاين القاعدة ديالهم. يعني هاد ثلاثة الكتابات كنحطوا لهم هادوك fonctions trigonométriques. اكثرية الطلبة كيبقى غير حافظ التيديات وكيمشي كيشوف ال sinus sinus ديما في l'examen كيحط له tangente، ما كيعرفش كيبقى يدير ال sinus ما كتخرجلوش، كيبقى حاصل. Alors دابا نشوفو كيفاش اننا حنا غنخدموهم بواحد ال fonction trigonométrique، نعوضو fonction trigonométrique ويخرجنا ال intégrale. Alors غنشوفو علاش x كتساوي، كنحطوها كتساوي a sinus thêta. هذه سهله. علاش كنحطو x كتساوي a sinus thêta؟ باش نطيرو على الجدر، صافي. هذه اول حاجة. علاش كنحطو thêta كتساوي pi محصورة ما بين pi sur 2 وناقص pi sur 2؟ باش حيت كنحيدو من داك الجدر هذاك بلا ما نديرو valeur absolue، كيبقى هذاك موجب. دابا نشوفو واحد l'exemple او نخدموه. Alors نخدمو هاد l'exemple الاول. انا نحيو هاد ال partie هادي ونخدمو هاد l'exemple الاول ونديرو نشوفو نديرو شي exemple بسيط. Alors si نحطو هنايا، نحسبو ال intégrale، نسميوه I كيساوي لنا intégration ديال جذر 9 ناقص x au carré على x au carré d de x. اول حاجة كنشوفو واش عندنا هاد الكتابة هادي، لان حنا بغينا نطبقوها على هاد l'exemple. Alors كل عندنا ثلاثة ديال هادو، كل واحد نديرو فيه exemple. Alors عندنا هاد الاول هو constante au carré، عندنا 9، 9 نقدروا نحولوها لواحد ال constante au carré. شكون هو؟ 3 au carré، c'est simple، تقدر تحولها 3 au carré. Alors ما درنا 3 au carré هي 9. Alors دابا عندنا a هو 3 و x هو داك au carré والناقص عندنا، c'est bien. يعني دابا نطبقوا التعويض بواحد ال fonction trigonométrique. Alors on pose، كنكتبوها هنايا on pose، دائما on pose x égale a، شكون هو؟ 3 كما قلنا، sinus thêta، c'est bien. a كتساوي 3 sinus thêta. Alors et thêta محصورة ما بين pi sur 2 و ما بين moins pi sur 2. دابا نشوفو علاش درنا thêta، نوصلو لل partie ديالها ونفهمها لكم. Alors دابا عندنا x كتساوي 3 sinus thêta. Alors دابا اشنو كنحتاجو؟ changement de variable. ديما حيت كنحطو x كنحتاجو d de x باش نعوضوها في هاد l'intégrale. d de x هو الاشتقاق ديال هذا، اي كتبو هنايا d de x. شحال كيساوي الاشتقاق ديال هذا؟ 3 كتبقى c'est une constante، sinus thêta الاشتقاق ديالو هو cosinus thêta، يعني cosinus thêta d de thêta، c'est simple. Alors دابا غنحاولوا اننا كل حاجة نعوضوها بلاصتها في هاد l'intégrale. Alors I égale اش غادي يولي لنا؟ هاد I هذا جدر ديال 3 au carré ناقص x، فين راه؟ ها هي كتساوي 3، كتساوي 3، 3 يعني هذا au carré، يعني كتساوي 9 sinus thêta au carré، صافي. هاد 3 درنا لها au carré ولات 9، هاد sinus thêta درنا لها au carré ولات sinus. thêta au carré، c'est simple. غنحاولوا اننا نكملوا التمرين باش نعيب شوية علينا. Alors بلاصة x غنعوضوها بهذا au carré، يعني بلاصة x au carré هاهي هي 9 sinus thêta au carré، هاهي درنا au carré يعني هذا au carré، c'est bien. Fois اش؟ ما تنساوناش d de x، داكشي علاش حسبنا الاشتقاق ديالها، يعني نشدو هذا نعوضوه هنايا 3 cos thêta d de thêta، c'est bien. Alors دابا اش غنديرو هنايا؟ عندنا هنايا علاش حنايا عوضنا هادشي، علاش قلت لكم علاش حنا عوضنا x كتساوي a sinus thêta؟ باش نحيدو الجدر. كي غنديرو نحيدو الجدر؟ عندنا هنا 9، 3 au carré شحال كتساوي؟ 9، نردوها 9 باش نفهمو مزيان. Alors غادي نعملو ب 9 هنايا، نعملو ب 9، ياك كتشوفو مزيان، نعملو هادي ب 9. يلاه سير، حنا عملنا ب 9، ها هي، يعني تولي 1 ناقص هذا الكل أس 9، نديرو هكا الكل في 9. هاد 9 هادي نقدر، حيت اللي عندنا كلشي الضرب، عندنا 9 في هذا الضرب نقدروا نخرجوها، ياك؟ بعدا عندنا جدر a في b كتساوي لنا جدر a في جدر b، صافي. هادشي اللي غادي نطبقو وغتخرج، يعني غتخرج جدر 9، وجدر 9 شحال كتساوي؟ 3، c'est facile، ساهله بزاف. يعني غتخرج هنا، الا خرجت 9 غتولي لنا هنا 3، c'est bien. دابا شنو عندنا؟ القاعدة اش كتقول؟ كتقول sinus au carré thêta plus cosinus au carré thêta شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 1. نحاولوا ان هاد cos au carré thêta، نحاولوا ان ال sinus نجيبوها لهنا، ال sinus thêta نجيبوها لهنا، الا جبناها لهنا تولي ناقص sinus thêta au carré، يعني هادي كتساوي لنا cos thêta au carré. يعني هادشي كامل نقدروا نعوضوها باش؟ ب cos thêta au carré، يعني هادشي اللي وسط الجدر نقدروا نعوضوه ب cos thêta الكل au carré. Alors au carré مع الجدر كيمشي، au carré مع الجدر كيمشي. Alors نحيدو هذا، alors ها هي، نحيدو هادشي، يعني 3 هنا كتبقى، ها هي. هادشي علاش كنخدمو كنديرو x كتساوي a sinus thêta الا كانت عندنا الكتابة ديال a au carré ناقص x au carré، يعني جدر كيمشي، c'est bien. دابا كيبقى دابا انت و la base ديالك، la base ديال الحساب المثلثي ولا base ديال ال intégrale. دابا كيبقى Euler fonction، كتطبق اي حاجة تقدر تخدم بها هاد ال intégrale. Alors حنا نكملوه، حنا الفائدة من الدرس حد هنا، اما الشيء الاخر راه خاص يكون عندك، هادشي راه la base ديالك. Alors نحاولوا نضربوا هذا في هذا، شحال تولي هادي في هادي؟ شحال هي؟ 9، نكتبوا intégrale، يعني 9 ديال cos thêta au carré على d de thêta على sinus 9 sinus thêta au carré. ما درنا والو، 3 cosinus thêta ضربناها في 3 cosinus thêta عطاتنا 9 cosinus thêta الكل au carré، صافي. Alors دابا مشات هاد 9 مع 9، هادشي simple، يعني بقات لنا هادي. هنا نقدروا نخدموها ب deux méthodes، نقدروا نخدموا الطريقة ديال اويلر. اويلر هي اللي كيخدموا بها بزاف، يعني حيت شوف cosinus 6 أس كل أس 6، sinus أس 7، sinus أس 8، cosinus أس 5، كذا. كتخدم أولا. شكون هي أولا؟ يعني أن عندنا cos thêta نذكروا بها cosinus x شحال كتساوي؟ كتساوي لنا exponentielle i x، هذه اللي كيخدموا بها بزاف الناس، exponentielle moins i x على 2. وهنايا sinus، هذه ضروري تكون حافظه، sinus x كيساوي i x ناقص exponentielle ناقص i x على 2 i، صافي. الا عندنا هنا اس 4 كضرب اس 4، بقى تحسب، بقى تحلل كذا تقطع حتى تخرج شي fonction، بحال تخرج 2 cosinus وتعمل وكتخرج لك بحال كما قلنا. هادشي c'est simple، هادشي راه خدمو صحاب sciences maths، اللي كان sciences maths راه c'est simple، هي هادشي ساهل. Alors حنا نخدمو واحد ال méthode simple، يعني غنخدمو حنايا غير عادي، صافي. حنا نبدلو حنا هاد ال méthode نخدموها عادي. Alors شحال كتساوي هادي؟ Cotangente شحال كتساوي لنا؟ Cotangente كتبوها هنايا، cotangente thêta شحال كتساوي لنا؟ Cotangente thêta كتساوي لنا 1 على tangente thêta، صافي. حنا نمشيو حنا نديرو التذكير. واحد على tangente شحال كيساوينا؟ tangente شحال كيساوي؟ كيساوينا sinus على cosinus، يعني المقلوب ديال tangente هي cotangente، هي co، يعني ان كيتقلب هذا كتولي cosinus thêta على sinus thêta، وهي اللي عندنا هنايا. يعني هنا عندنا au carré au carré، يعني كل au carré، يعني هنا au carré au carré، يعني هنا au carré، يعني هنا au carré، يعني بلاصة هادي نقدروا نعوضوها ب cotangente thêta. يعني اللي ما عارفش cotangente، حنا درنا التذكير، cotangente، sécante، sécante و cosécante، هادو خاصكم تعرفوهم، حيت جاوني بعض التساؤلات في الفيسبوك، قالك وحنا ما قريناش sécante و cosecante و cotangente. هادشي c'est simple، نعاودو نديرو التذكير بهم. sécante thêta، حيت تسمع sécante thêta يعني انها واحد على cosinus thêta، صافي. sécante thêta كتساوي واحد على cosinus thêta. اش بقات لنا؟ بقات لنا cosecante. cosecante thêta كتساوي لنا واحد على sinus thêta، صافي. هادو خاصكم عارفوهم، c'est simple، ثلاثة د الكتابات غير المقلوب ديالو. sécante thêta واحد على cosinus، cosecante thêta واحد على هنا cosinus، هنا واحد على sinus، صافي. هادو c'est simple، هادو يقدر يتحطوك في l'examen، c'est simple لانهم ساهلين وخاصك تعرفوهم. alors دابا حنا اش قلنا هنا؟ هذا غادي يمشي لنا شحال؟ غادي يولي لنا، غادي لنا intégrale ديال شحال؟ ديال cotangente thêta الكل au carré d de x de d thêta، c'est bien. alors دابا اش غنديرو؟ cotangente thêta كلشي كنعرفوها انها كتساوي لنا intégrale ديال cosecante thêta au carré، cosecante au carré thêta ناقص واحد على d de d thêta. كلشي كيعرف هاد الكتاب، c'est simple. نديرو تذكير بها. شحال هي cosecante؟ شحال هي هذاك cotangente au carré thêta؟ شحال هي cotangente؟ كتساوي لنا cosinus au carré على sinus thêta au carré، المقلوب ديال tangente، صافي. وهادي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا واحد على sinus thêta au carré ناقص واحد. الا جمعنا وحدنا المقام وكذا تخرج لنا هادي. وهادي شحال كتساوي هادي؟ هادي واحد على sinus thêta، واحد على sinus thêta شكون هي؟ هي cosecante thêta، ياك؟ و cosecante thêta هنا au carré، يعني cosecante thêta au carré، يعني هادي كتساوي لنا cosecante thêta au carré ناقص واحد. هادشي راه مخاصنيش كاع ندير التذكير فيه، هادشي simple ساهل. alors دابا نحيو هذا. alors l'intégrale ديال هذا شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا شحال هو l'intégrale ديال cosecante thêta au carré؟ هو moins cotangente thêta، l'intégrale ديال واحد ناقص tangente plus constante. حنا خدمنا شي simple، intégrale ساهل في ساعة نخدمو. alors دابا المشكلة في هاد ال intégrale ات هادو كي نديرو من هنا نرجعو ل x، لان ما خاصكش تحط ل prof thêta، خاصك ترد له، هو عاطيك ب x خاص ترد له x. يعني هنايا راه ساهله بزاف، تبع معايا. اول حاجة كنحاولوا اننا نردو هذا x، يعني cotangente thêta نردوها ب x، يعني خاصنا نديرو نرسمو المثلث باش يبان لنا شنو كنديرو. alors هذا هو المثلث قائم الزاوية كما هذا. alors هنايا هي thêta، c'est bien. alors حنا باش نعرفو شكون هو الوتر، شكون هو الضلع المحايد، الضلع المقابل، شكون هو، باستعمال هذا. alors عندنا ان اشنو عندنا هنايا؟ عندنا ان x على a شحال كتساوي؟ sinus thêta في هذه البداية، صافي. يعني ان sinus thêta كتساوي لنا شحال هي sinus thêta؟ شحال كتساوي sinus thêta؟ كتساوي الضلع المقابل على الوتر، ياك؟ الضلع المقابل هو هذا، يعني هذا نسميوه x على الوتر وهو a. وكيش اش كيبقى لنا هنايا؟ كيبقى لنا جدع ديال الوتر. شحال هو الوتر عندنا؟ هو 3، ياك؟ هي الوتر au carré هي 9 ناقص الضلع المقابل au carré هو x au carré. يعني هذا عرفنا الطول ديالو، هذا الطول ديالو، هذا الطول ديالو. علاش كنحتاجو هذا؟ كنحتاجوه باستعمال. Tangente thêta شحال كتساوي؟ Tangente thêta، اش كيقولك tangente thêta؟ هو الضلع المقابل على الضلع المحايد. الضلع المقابل x على الضلع المحايد هو جذر 9 ناقص x au carré. يعني ان cotangente thêta شحال كتساوي؟ مقلوب ديال tangente، يعني مقلوب ديال هذا، يعني مقلوب ديال جذر 9 ناقص x au carré على x. صافي، x au carré على x، يعني بلاصة هاد cotangente غنعوضوها بهذا. داكشي علاش كنحددو الطول ديال المثلث. خاصكم ديما هادي اغلبية الطلبة ما كيضبطهاش. ضبطوا هاد العبادة تجيكم اي intégrale simple، حيت ديروا changement de variable، تعاود تحول من داك changement de variable داك ال x، داك ال variable اللي عطيك ال prof. خاصك تكون عارف هاد المثلث هذا القوالب ديالو كاملين. Alors نديرو هكا مقسوم على x المقلوب ديال هذا، c'est simple. دابا كيفاش نعرفو thêta؟ نمحيو هذا. دابا thêta كيفاش نعرفو القيمة ديالها؟ C'est simple، هاهي sinus thêta كتساوي لنا x على a. صافي، a هي 3 ياك، c'est bien. باش بغينا نلقاو sinus thêta، الا بغينا نلقاو thêta شحال كتساوي، يعني thêta كتساوي لنا arc sinus، اما كنكتبو arc sinus ولا sinus هكا moins un ديال x على 3، c'est simple. صافي، الا بغينا نشوفو كنلقاو بحال قلتي sinus pi ولا sinus شي حاجة وكتساوي sinus واحد thêta كتساوي لنا 5 degrés، ولا شوف بغينا نعرفو 5 ولا شي حاجه، بغينا نعرفو شحال ديك الزاوية شحال كتساوي بال degré، كنديرو هذاك، كنديرو arc sinus ولا arc tangente ولا arc cosinus، داكشي عطينا تما، راه simple هذا. Alors thêta لقيتها كتساوي هادي، نعوضوها هنايا، يعني كتساوي لنا sinus moins un ديال arc sinus ديال x على 3 plus constante. Alors c'est très bien. Alors دابا سالينا التمرين ديالنا، كان فيه مجموعة من المعلومات مفيده، كما كتشوفوا كيفاش نجبدوا من هذا thêta نحولوها ل x، كيفاش نخدموا ب cotangente، sécante و cosécante، كيفاش نخدموا بهم، و ديك fonction Euler شحال كتساوي لنا cosinus x، sinus thêta، sinus x و cosinus x، عرفنا شحال كيساويو. Alors changement de variable طبقناها، وطبقنا la fonction trigonométrique، شفنا الكتابة كيفاش كنطبقوها. Alors في ال partie الثانية ان شاء الله غادي نشوفوا الكتابة الاخرى ونديروا شي exemple بحال هذا ونشوفوا شي لعيبات نعاودوا نستنتجوهم ان شاء الله في ال partie الثانيه. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، تلاقاو في المثال الثاني ان شاء الله في فيديو الاخر.